اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بالف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. والا بذكر الله تطمئن القلوب. ربنا يريح بالكم، ربنا يسعدكم، ربنا ينولكم كل اللي في بالكم، ربنا يفرح قلبكم بعيالكم ويكون عنكم بيهم احلى صباح على اجمل متابعين في الدنيا. معانا لحمه قطعتها مكعبات صغيره كده، وهبدا احطها في الكب عشان نفرمها. اه، كلها كانت حمرا، فهبدأ بقى احط ايه في الكبة حبة بحبة كده، اقسمها على مرتين ونفرمها بس كده. طبعا دي كانت كبة الجهاز بتاعها عندي، بس انا كنت شارية الله المستعان اللي هي الشفشق بتاعها دوت ايه للموتور ده. بس شوف عمالة تعمل ازاي اهو، شوف. مش عارفة بقى كان في ايه، حسيت ان هي يعني لا هتكهرب او هتعمل حاجة يعني. إيه اللي حصل هنا بقى؟ كنت طلعت دوت الشفشق الاصلي بتاع الكب اهو، فحطيت التاني وطلعت دوت، قلت يمكن العيب في دي، ففرمت بقى في دوت وخلاص. قلت عم اشوف التاني مش كل تقع معايا بقى. فهنا بقى جبت ايه، انا معايا يعتبر كيلو لحمه، هاخد عليه كيلو بصل. كيلو اللحمه على قد الكيلو البصل، اكيد انتوا كده عرفتوا انا هعمل ايه يعني. اهو هبدا بقى افرمها. اه شوف ديت بقى، دي الاصليه الشفشق بتاعها اهو. فمش عارفه كان في ايه في التانية بقى. كده بقى هنزل كل البصل دوت على اللحمة، وابدأ افرم الفلفل والشطة بقى. اه هحط بقى معايا فلفل اخضر رومي، ومعايا فلفل احمر، في قرن فلفل احمر رومي، ومعايا قرن شطة احمر بقى بس مشطشط. هحط كل دوت في الكبة بقى كده، واشغل الكبة عليهم، ويبقى كده خلاص بقى مهمتنا في الكبة خلصت. البصل كان عامل عيني. اه انزل بقى كل البصل والحاجة ديت. لا اله الا الله. اه كده خلاص بقى. اه بقولك دي الاصلي ودي اللي انا شاريه جديد. عين بقى الجهاز مكانه. نيجي بقى نتبل اللحمه بتاعتنا، ونحوش الدهن اللي كان طالع من البتاع دوت، كان بيلزق في الكبه. نمسح بقى البصل والحاجه اللي نطرت مننا ديت. هبدأ بقى اتبل الحاجه عشان ايه ادعكها ببعضها. عندي بقى هنا توم باودر، هاخد شعرة بصل باودر، هاخد رشة من جوزة الطيب، هاخد فلفل اسمر، هاخد السبع بهارات بس وخلاص، وملح، وهقلبهم كله ببعض. زي ما انتوا شايفين كده. خدت بقى جوزة الطيب اهيت، هجيب بقى المبشرة ابشرها فيها، ابشر منها حتة صغيرة بس مش ابشر كتير. مم. بس كده خلاص اهوت. جبت بقى لنا نطرة زنجبيل صغيرة، حبة فلفل اسمر، حبة من السبع بهارات. اه بس كده بقى. هدعك بقى اللحمة بتاعتي كلها بالتوابل، احط بس ازود شوية ملح بس كده. قلب قلب بقى، حب نقطة زيت صغيرة كده، وادعك اللحمة بقى كلها في البصل بكله. مم. عشان بهارات تخش كده في قلبها كلها. دعكتها دعكة محترمة. مم. غمضوا وفتحوا بقى. كنا انا شطبت المطبخ وجبت العيش عشان او الصواني. اه هبدأ بقى احط زيت في الصينية، ادهن الصينية حلوة كده زي ما انتوا شايفين. ادهنها زيت اهوت. عفوا.
دوت بقى عايزه تعمليه بعيش من البلد دوت ماشي، عايزه تعمليه بعيش من اللي هو بتاع الشقه التاني دوت براحتك، العيش اللي بيريحك او انتوا بترتاحوا في اكله اعملي بيه. انا جبت بقى عيش من البلد دوت اهوت، وافتح كده واعمل كوره واحط في قلبه واقوم رايحه مبططاه في قلبه زي ما انتوا شايفين كده. كتر اللحمه فيه كده عشان يبقى كله ملان كده ويبقى مقرمش كده زي ما انت شايفاه، ويبقى طعمه تحفه. اتفضل المتسول ابني طلع عينك اهو. هنا بقى الصينيه ديت هتاخد مني 5، هجيب بقى صاج تاني واكمل فيه بقى، وبالظبط عملت 10 باين. اهو عدل بقى بالفرشه من تحت ومن فوق تاني كده عشان ايه ما يتلسعش مني، عشان ادخل الفرن بقى. وهنا بقى بدأت ادهن من فوق ومن تحت عشان ما يلزقش في الفرن، ويبقى حماره حلو من فوق زي من تحت بالظبط. دهنت هنا بقى بالفرشه زيت اهوت. هنا بقى هكمل على ما اجيب الصاج التاني، بعت بنت تجيبه كان تحت، فهجيب بقى هكمل هنا في الطبق على ما هي تيجي ادخلهم الاتنين مع بعض. زي ما انتوا شايفين كده بقيت افتح العيش وبقيت احط الكرة وابطط في قلب الرغيف. ايوه كده. اه عايزه تقللي بقى كميه اللحمه براحتك، بس هو حواوشي يعني لحمه، الرغيف يبقى ملان لحمه يعني. حتى الراجل اللي مدي لابن العيش استغفر الله العظيم يا رب، حسبي الله ونعم الوكيل في اللي ما بيتقيش ربنا ده، منقيله اللي مبطط في بعضه زي ما تقولي بقى، مديله ايه بايت، ما تعرفيش جايبه مننا، ده هي لازق في بعضه كده. استغفر الله العظيم. اه شفتوا العيش عامل ازاي؟ كرة كده وتحط في قلب الرغيف اه وبطط كده. ده باين كان اخر واحد او هعمل واحد كمان، ده كان اخر واحد باين. عمالة احاول افتح فيه العيش ما بيتفتحش. بس خلاص كده بقى نفض كل ده. جبت الصاج اهوت بقى احط فيه زيت بردك زي التاني كده، ونفس اللي عملته في ده هعمله في ده. بعدين بردك من فوق اه. لا اله الا الله. شوفي بقى لو بتجيب رغيف من بره، الرغيف من بره بكام؟ اظن وصل ل10 و15 جنيه دلوقتي الرغيف الحواوشي. مبقاش له طعم والله، بيبقى كله دهن وقرف وريحته استغفر الله العظيم يا رب. جيت احط الاتنين تحت لقيت الباب مش هيقفل، فحطيت واحده فوق تحت الشوايه والتانية تحت وقلت ابدل بقى وخلاص. هنا بقى قلت نعمل شويه سلطه بتاع طحينه. حطيت معلقتين زبادي كبار اهمت، وحط عليهم شويه طحينه برضو. بس كده. وفصين طم مهروسين كده عليهم. قلب دول تقلب قلب قلب في بعض الاول. وفصين 2 توم هما بمعادل فص كبير، بس عشان ايه ما تبقاش فيها حاجه كده ولا كده. بس خلاص. هحط بقى شويه بتاع الله المستعان، نص ليمونه وحبه خل، وبس كده. ازود بميه سخنه خف بقى. حبه خل صغننين كده. بس كده. احط بقى ملح وشطه وبابريكا بس اما احط الميه السخنه الاول. هزود بقى شويه ميه سخنين من الكتل كده واقلب. انا لا عايزاها تقيله قوي ولا عايزاها خفيفه قوي،
عايزاها تكون مظبوطه كده. حبه شطه، حبه بابريكا، بس كده خلاص. لو هنقلب بقى شويه ملح او زي ما انتوا شايفين كده بقى. نحط شعرة ملح صغيره بس عشان نظبط الطعم كده. بس كده اجيب بقى بوله افضي فيها كل ده. زي ما انتوا شايفين كده، احلى واسرع سلطه طحين. هنجيب بقى طبق هنفضي فيه شويه كاتشب، وهنقطع طماطمتين بس عشان الولاد كانوا بيغمسوا من الكاتشب دوت بفطره حراق، ومش راضيين يبطلوا برضك فيه، مفيش فايده. شفتوا اللون؟ شفتوا الطعم؟ ايه رايكم؟ هنا بقى كنت خلصت، ده الشكل النهائي، ويكون الفيديو بتاعنا خلص. اشوفكم على خير بفيديو جديد. مع السلامه.